الجات هو أحد النباتات المعمرة التي تنبت في شرق أفريقيا واليمن، وتحتوي نبتة الجات على مادة الكاثينون المثيرة للجهاز العصبي المركزي، وتتكون من الأمفيتامينات، وتحتوي على العديد من المواد الكيميائية الضارة الأخرى. يؤدي تعاطي الجات إلى زيادة ضربات القلب وضيق الأوعية الدموية، كما يعاني متعاطوه من تقرحات مزمنة في الفم واللثة واللسان. وقد أكدت كافة الدراسات العلمية على مستوى العالم أضرار الجات على صحة متعاطيه، ومن أهمها صعوبة التبول، الإفرازات المنوية غير الإرادية بعد التبول وأثناء المضغ، تقلص واحتقان وتضخم في البروستاتا والحويصلة المنوية، الضعف الجنسي، الأمراض النفسية والجسدية، الفشل الكلوي، سرطان اللثة، تليف الكبد. كما أن للجات أضرارا مباشرة على الجهاز الهضمي، ومنها عسر الهضم، فقدان الشهية، الإمساك. يمر متعاطي الجات بمراحل متعددة، منها الثرثرة والكذب، انفصام الشخصية، الأرق والقلق، القابلية للهيجان، الخمول والكسل والرغبة في النوم. يتسبب تعاطي الجات في الكثير من المآسي والمتاعب الصحية والجسدية والمعنوية للمدمن، إضافة إلى الأضرار الاقتصادية وضعف الإنتاجية في العمل. ويعد تهريب الجات أو ترويجه أو تعاطيه محرما شرعا لأضراره الصحية والاقتصادية والاجتماعية، ويعد من يساعد على تهريبه أو ترويجه خائنا لدينه ووطنه.